السلام عليكم شباب، صراحة رجعت لكم فيديو جديد وحلقة جديدة من لعبة بوبجي موبايل. شباب، مثل ما وعدتكم بالفيديو shorts اللي نشرته قبل مدة، راح العب مترو ملك نازل، ما ادري شلون، هيك مثل حاسبة ويعطيك فلوس. يعني خلينا نقول هاي الفلوس او العملات، خلينا نصيحها عملات. هاي العملات نقدر نشتري بيها اسلحة يعني من السوق السوداء هنا. خوش، فحاول نجمع 1000 عملة. ما راح اطول عليكم، انتم تضغطون زر ال like والاشتراك. يلا خلينا نبدي. وهمين شباب، علقونا بتعليق، اللي يعلق الفيديو الجاي راح اطلع تعليق. خوش، نشوف كم واحد راح يعلق لنا. شباب، شنو رايكم نلعب يعني بوبجي ونكمل، او تريدون انزل لكم مثلا قصص اجيب لكم عن الائمه والانبياء او العاب رعب وهاي السوالف، الشيء يعني من هذا القبيل؟ العاب رعب تريدون انزل، فيديوهات memes مثل هذا، قبل فيديو ننزل جزئين، تريدون ننزل لكم الجزء الثالث همينه. okay، اخيرا بدينا. شو اسلحتي ما بيهم طلق؟ ليش؟ اسلحتي معودة بالغيرة. يلا نطلع من ال game، نفوت game الاخر. غير دقة، الدقة ناقصة هاي. بس وين طلق اول شي؟ شنو؟ والله العظيم مشتري طلق. شنو، تضحكون عليه؟ تضحكون عليه؟ والله شباب مشتري طلق و كوما شغلات مشتري، وين راحوا؟ what؟ يلا ما مهم. درع ملحقات. وين الرصاص؟ ايه، نشتري لنا فرد 300، لا 200، 200، 200 كافينا وزيادة. نروح نشتري طلق اصفر لل MG3، لا مو هذا، الازرق كمبر اقوى وايد. يعني اذا نشتري اخضر، ما اخضر او هذا الرصاصي، هذا اللون ما راح نستفاد كل شي، مبر دمجه حيل ضعيف، اقل شي نرادنا يعني نص مخزن. يلا، لا احنا ما خلينا طلق، ما خلينا طلق. زين ذكرته. خلي وخلي ودم، دم همين، دم نسيت. احنا على ما نفوت ال game غير نص الفيديو طار. لا، دم، دم، وين الدم؟ علاج معودة بالغيرة. هاي جبنا 3، 3 كافية وزيادة. تمام، فوت، بسم الله. أول game، حاول نجمع لنا 1000 عملة. وأخيرا بعد عناء طويل. شباب، مناسب أنا خافي الدقم هاي السوالف، يعني خلينا نقول مبور لا تضوجكم يعني بالتصوير وهذا، لا يضوجكم شي. أهم شي المشاهد يستمتع. وين نلقي الحواسب هذول؟ ما ادري شنو، كل شي ما اعرف والله العظيم. شو ايان والله شباب، كل شي ما اعرف ليش يسموه بهذا ال mode. والله العظيم لا لاعب ولا شي، اول مرة وياك سمعت بيه نزل وايد سوالف، قلت يلا خلي وياكم. يلا بدا ال game. داق يا الله. القيمة حاليا عندنا احنا يعني الفلوس، القيمة الفلوس اللي عندنا يعني 10,000 و 11,000، لا شنو 11,000، مية و110,000، 110، 110,000، خلينا نقول 705، 725 لا تحسبوها، بس احسبوا 110 قيمة فلوس. نحاول احنا نجمع 1000. ليش ال lag؟ الخاطر محمد ليش؟ نروح على الحاسبة. احنا ما وين 20 يا ابوي، احنا نروح على الطريق، احنا ما علينا بالشباب الطيبة. خلي يسد المايك عليهم براحته، خلي يحجوا، ما علينا بيهم. ماشي، لا جودزيلا يسحب. okay شباب، اخيرا وصلنا للمكان بعد عناء طويل. شنو، معقول هاي الحاسبة؟ يا شباب، ما حكيتلكم عن الأمر هاي، بس جيب الاغراض اللي بيها. شباب، مصدق ان شاء الله هاي الحاسبة، يعني لا عبالكم يعني ولا شي، بس اعتقد تفتحها وينطيك فلوس، تقريبا 10,000 على كل قطعة ينطيك اياه. شنو هذا؟ اضغط. لا، يعني ينطيني 1000 على الشغلة. بس خليني اروح لك شباب. ايه، ينطيني 1000 على الشغلة اللي، خليني اشرح لكم على الشغلة اول شي. ينطيني 1000 على الشغلة اللي اجيبها، كل يعني كل شغلة حقها 1000 بهاي الحاسبة موجودة، اشيلها حقها 1000 عملة. حاول نلاقيها. خوش، صار glitch وطلعني من اللعبة ورجعت فتت، الحمد لله رجع بنفس ال game. المهم شباب، صار glitch باللعبة وما ادري ايش صار، يعني طلع من اللعبة ورجعت فوت. هسه خلينا نكمل، ما علينا. خلي وين وصلنا دقيقة. ايه، هاي العملة شلون؟ يعني يعطينا 1000 عملة. اسلم له رقم 2. ايه، يعطينا 1000 عملة. نشوف يطلع لنا على حظنا لو لا. وهمين يعني اذا ما طلع لي هذا راح يطلع لي اكيد غير شيء، ماكو شيء. يعني لو يطلع لنا هاي ال1000 عملة، لو يطلع لنا 100 او ايش، يعني قصدي 1,000,000 عملة، العفو شباب، 1,000,000 عملة. المهم يلا خلينا نكمل شباب. يمكن نوقف على اي هذا الاصفر الصغير او هذا الخط الاصفر. حاول على هذا الصغير الاول، الثاني، الثالث. nice، 99، 6000، زين، خير من الله. جيب بعد. nice شباب، 279، خوش. هسه وين اكو بعد؟ بس خلينا ناخذ لنا cover شباب. وين نروح؟ وين حاسبة الاخ يا معود ابو الغيرة؟ هيان، بس هاي اكو boss يمها يمكن. يعني ما يعرف شنو boss، يعني وحش شباب. بس السلاح خلينا نعبيه. شو يقول لك؟ حاسبه بعد وراك. شو الموضوع؟ ما اخذناها زين، ما لوتناها زين. المهم نرجع على فرة، اخر نظرة نقينا عليها ونطلع. شو تخيل تشتغل مرة ثانية؟ لا ما. يلا كلنا نكمل طريقنا. هذا شنو؟ ما رجعنا واحد bomb شي. نجيب هذا، هاي القطعة ما نحتاجها ما دام صفر عملات، ما نريدها. لا يا الله. نجيب الفلوس، خلينا نطلع. نروح على الثانية. بس لو سيارة بهذا المونتاج. drop، لا بالي drop شباب. بس لو سيارة بهذا المونتاج ارتاحينا. يا الله، يعني أنا هلا صوت ورب الكعبة. الأول، لا يا الله، اكو واحد. موت. اكو بعد احد؟ لا، هذا هو، خلصوا اعتقد، خلصوا، ما متأكد. بس ال boss بقى، الوحش. شو يمكن شفت رجلين واحد. هلا بالغالي، هلا بالمنور. فتحت خريطة؟ هاي شلون فتحت الخريطة؟ ما تقول لي. شباب، ناس ترى نلعب جوال، يعني بالتليفون. خفيت الدقم، هسه تقولون هاي الدقم ما بي وما ادري شنو. هو خفيت الدقم على مود كمبر، اكيد تضوج، تاخذ مساحة بالشاشة. شلون يفتح هذا شباب؟ بس هذا ال boss هجم علينا. اسلم الاثنين انلاصت. وين نروح هسه؟ او بالاصح شلون نفوت على المبنى هذا؟ طريق منا منا. قنبلة شي رمانة، رمانة وتفاحة. هيه شكد تافه. هيا طريق. شوف هذا شندو، كلش فارغ. شباب والله العظيم اكو عالم بس ما ادري وينهم. هذا بالغالي وين راح؟ هكر شنو؟ وينه هذا؟ وينه؟ فوق؟ معقولة؟ اي والله يانا. وين الوحش؟ وماكو لا وحش لا دنيا. يلا اخذ الحاسبة واطلع على السريع، ما يهمنا الوحش. لا ايش صار يا معود؟ ايش صار؟ 3 مرات وجه ماي. الاولى عادي، الثانية يقول يعني بالغلط، الثالثة لا، الثالثة ثابتة. ايه ايه هذا هو. لا شنو نعيد من البداية؟ تمام. 6000، 60000، 6000 دقيقة، 60000، 60000 هاي و99000. nice nice nice. واحد لاخ ماكو بعد. معقولة؟ صوت أقدام وصوت رجلين. والله خوفني، الله ياخذك. موت موت. هي شنو هذا؟ خليني الحق اقفل على ما يلعب ال PKC. لا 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 لا، اهرب بس، اهرب بس، اهرب يا معود ابو الغيرة. ولك بس روح. ايه هم زين. شو وقت جاء الماي؟ وينه هذا؟ الله ياخذه والله. بس دمي تفله، طلقة يشيني والله بطلقة. اهرب والله. بعد ما اروح يم اي boss او وحش، لو مو حاسبة يم، لو 1000 حاسبة. خليه يروح. اريد نموت لو شو نخسر الفلوس اللي عندنا كلها، والنوب الاسلحة مو بس الفلوس، غير تنلاص. يلا يلا بساعد، يلا حاول العب دمي ونروح على البوابة على السريع بأسرع وقت. هاي البوابة أقرب بوابة. والله ماكو حاسبة اللاخ منا منا. يم هذا رقم 1، رقم 2 ودع الملاعب خطية. هذا وهذا وما حد بعد. يلا نروح نطلع. خليني اشيل الإشارة مالتي من برا، موجود فوق بالإحداثيات. وأخيرا بعد عناء طويل. يلا بس اطلع يا معود، بس اطلع من طقة روحنا. وشباب، شباب شو تقولون فرد يوم نسوي حلقة نكبر هنا على هاي عالم تجي تطلع شي، بس ما اعتقد يفوتنا ويا عالم. ساحة الانتظار مش لا، ساحة الانتظار. nice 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 nice. أرض جديدة top. ايش قد صار عندنا؟ نروح نبيع الاغراض العتاد، ننزل اخير شي. بس لا، خلي الدم، خلي الدم، نزل على اخير شي. بيع. ويلي يابا، 1 2 3. طلق برتقال، هذا كل اللي جبناه ما نريده. لا طلق عوف، هذا طلق برتقالي معوف. بيع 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 بيع، كل شي بيع. 300 زين. خوش المبلغ 540، ما ظل لنا شي على المليون شباب. شد حيلنا ونوصل ال game اللي بعده. واخيرا واخيرا ال game الثاني. وطلع روحي ما فوتني الخادم غير. شباب الطيبة، فلوس كلها فلوس. هذا شنو هذا السلاح؟ كم أول مرة أشوفه. يمكن هذا اللي أبو العشر طلق، ما أدري أبو الخمس طلق النازل الجديد بهاي الآلة المخضرة أسميها، آلة الشراء، آلة تبيع أسلحة بالكلاسيك الأراغل. Nice nice nice. دورنا على الحاسبات. باع هذا، باع هذا الخايس. نروح عليه لو نروح على هذا اول؟ لحظة، والله حيرة. اذا اروح على هذا خاف يجلدني، يعني خليتنا ما دام دم ماكو خوف علينا، نروح عليه نجلده همينة حتى بطريقنا نجلد جلد هالمرة. شرد قتلنا لو شوي، والله لو ما ال reload مال PKS كان سلم لي. ال reload مال شوية رحمنا. شنو هاي؟ بعد ما رحنا رامي، شنو الموضوع؟ بعد ما وصلنا يا معود، قول يا الله. القم اول كل الثاني. هاي شنو؟ وين هذا؟ شنو بس انت ال boss؟ هاي شنو هاي؟ منو هذا؟ هذا بالفزعة رقم 1. والله خوش فزعة تسوى، بس لا كنت جاي على الحاسبة وياي تغيرت الناس. باع هذا. روح افلت افلت، جاك الموت جاك. سلم لي. خلي اعبي دمي قبل ما نفوت، يمكن هذا ال boss. خلي اعبي دمي قبل ما نفوت، ولا حق قبل رقم 1 قبل لا ياخذ ال loot كله. لك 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 لك. يلا سلم لي. بس اعبي السلاح. ويلي يابا 37 طلقة بس، وين راح تكفي نقتل الوحش؟ يا محمد. Okay شباب، صار glitch وطلعني من ال game كله، ما اعرف ايش صار، بس شلون رجعني وما ميت؟ What؟ يعني اللعبة كلها طلعني من اللعبة كلها شباب. هسه حاليا رجعت فتت هسه، بس رجعني بالمنطقة. كل ما علينا نكمل اللعب، ولو ما ادري حتى شلون رجعني وال boss مقتول لو لا، بس ما اعتقد لا. يا الله بعد ما قلنا يا الله يا معوذ. بس ناخذ الحاسب ونطفر. حل التشفير. إيه ليش ما يفتح؟ يا لي اطلع من هنا، نروح على الحاسبة الثانية. عرفت هاي الحاسبة ابد ما بيها خير، من جينا عليها والله حسيت ما بيها خير. صرفنا طلقنا هنا ولو ما تسوى الطلق. اروح على الحاسبة الثانية وهذا الموجود بعد. Okay شباب، اخيرا وصلنا، بس يمكن رقم 1 راح ياخذها، يعني راح ياخذ الحاسب. خلينا نلحق قبله، بلكي ترى ما يلحق عليها وقبله ياخذها قبل ما هو ياخذها بساعة. يلا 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 يلا، لا دعوف، ما وقتك هسه، والله العظيم ما وقتك. رقم 1 انتهي بيه على ما احنا نروح على الحاسب بساعة. يلا يلا يلا، يا الله غير حايط. لا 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 لا، رقم 1 لا، حرامات ما لحقت. هذا الجيم كل شي ماكو من الفايدة. ايه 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 زين، طالع مجال. الأول الثاني شو بس باثنين فتح شنو؟ استعرفت. يلا خير من الله، أحسن من ولا شي. يلا نروح نطلع هسه من المنطقة. ايش بي هذا؟ شو بيك بابا؟ ايش بيك جاهل انت؟ جاهل ترمي بالجو شنو؟ اكو واحد، العاب 2 مو واحد النوب. خليه يروح ما مهم. واخيرا وصلنا بعد عناء. شنو هذا؟ ايش بيك بابا؟ ايش بيك؟ خلينا نطلع، خلينا نطلع، ما عليه يبي. لا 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 لا، راح نبلع. يرب اسرع وقت، افلت بس اطلع من ام ال game، ما اريد ال game، الفلوس ما اريدها. بس خلينا نصل مليون. هذا سلم لي رقم 4. ساحة الانتظار. شوف ايش قد قدرنا نجمع. مليون هنا بيع. هذول الشغلات دم نريده، طلق نريده، هاي القطعتين، هاي القطعة وهذا هو. ايش قد صاروا؟ نايس، خوش مبلغ. هذا دم ما اريده. هذا هو. وهذا هو شباب. اقول لك احنا هاي الشنط شو تسوي؟ يعني هاي الشنط بس بيع الشنط وال M4، ما اريدهم هذولا. الخوذة والدرع هسه اخليهم. وينهم؟ تمام، واحد واثنين. هذول ابيع. وين البيع؟ ايه، بيع هذول وفي مال. لا، اشيلنا بالشنطة. تمام، بس ما نحتاج شي هذا. يلا خلينا نفوت ال game بعد شباب. المهم شباب، يلا okay. شنو هذا؟ اسد وفيكات وما ادري شنو. فلوس يابا، فلوس فلوس. هذا يمكن مال هذا الاسد اعتقد. من لا، هذا الكلب مالت هذا الاسد. يعني كلن نكمل game نا، ما علينا. okay، هم زين مرة مخلين حاسبات مو يم ال boss هنا، يعني زين. ها خير. شو تريد يا ولد؟ شو تريد؟ الخاطر هذا شو تريد؟ okay، يلا يا معود، zone شو طول. يلا، 3، 2، 1، انطلاق. يلا على السريع، حاول نروح نجيب الحاسبة قبل ما الشباب الطيبة توصلوا. اكيد شباب راح يلتهون بشغلات وراح احاول ضحك. ابسط مثال، راح يلتهون بشغلات وانا ما راح احاول الحق على الحاسبة قبلهم. يمكن وصلناها. yep، راح نوصلها، ما ظل شي. ذاك البيت اعتقد. والله لو نلحق على الحاسبة، لو اذنى غلطة شي يمكن ما راح نلحق. طلعت، اهرب اهرب. ايش تريد اخوك يا عم؟ لحق على الحاسبة عن ما يتهم بالكلات ذولا. ما يفيدون كلات بهذا ال game اعتقد. ماكو تقييم اصلا. ساعة اسرع وقت. افتح. لحظة، واحد واحد، لحظة. يلا بسرعة قبل ما اجي. يلا بسرعة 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 قبل ما حد يجي. يلا، تم حل الشفرة، ما ادري شنو. تم حل التشفير، ما ادري. تم حل التشفير، زين. هاي شنو هاي؟ تم حل التشفير، ما لحق ادوسها. ايه، تشفير تم. واخيرا نجيبهم فيما بعد. يلا على اللوبي. وين اللي بعده؟ بساعة. يلا بساعة، حاول اسبقهم همينة. لا يا الله، قاعد ان شاء الله منتهي. يقول جاي جفني. وينه؟ عبي. لا، ما حاجة عبي. يوم وصلنا طالع واحد بالفيكتور، كل شي ما يراد له. يلا يا بطل، استعجل. احاول اجيب على هذا الاصفر الفاتح. لا، احاول اجيب على الاصفر الفاتح حتى اعتقد يعطيني جائزة احسن. شيء. تم الحل، تم حل التشفير. ويلي يابا، ايش راح خلصنا؟ تشفير مثالي. زين، خوش. 100 هذا. زين، 400، يعني 300 نقدر. هذا خلينا نروح على شو يسموه، على البوابة. يا هي راح اقرب. هاي يم طاير. نسترجع على البوابة من بور. لا طلاق ولا دم في الوادم عندنا، الله وكيل. okay شباب، ايش تقولون الفيديو الجاي ننزل لكم Forza Horizon لو Fortnite او Minecraft او اللي يعجبكم، يعني بكيفكم. تدرون نسوي Minecraft، نحاول نختم لعبة Minecraft بأسرع وقت، يعني نسوي لنا رقم قياس احنا مثل لواعب Minecraft، خلينا نقول مصطفى Game Over وهذول، يعني ايش الشي نحاول نختمها. مش فجأة المدة اللي نقدر نختم بيها Minecraft. مباراه شباب، ترى يعني لاعب قديم Minecraft، صار تقريبا 6-7 سنين. يلا واخيرا اطلع من العالم، ومبروك علينا المليون عملة. يلا هسه يا شباب حيل متحمس، بس اريد اشوف المليون يطلع لنا اصفارة لو K لو شلون يعني. ولو فيديو شوي طول عليكم بس عادي ما مشكلة. 1 2 3، هذا كافي. ويلي يابا واخيرا المليون. شباب انتو تشوفوني ما انطي رد فعل، بس والله شباب فرحان كلش. Okay شباب ما راح اطول عليكم، والى هنا انتهت الحلقة، ولا تنسوا تضغطوا زر ال like والاشتراك، ومع السلامة. نشوفكم بالحلقة الجاية.